مشاهدينا، من خلال لقائنا مع حضرتك الله بريء من رسوله فأنا بريء منكم ومن دينكم، فقبض عليه وذهبوا به فسلاك كما يقولون او شيء من هذا القبيل. فاللغة العامية مع الاسف اضعفت اللغة، انتصرت على اللغة العربية مع الاسف لعوامل كثيرة جدا، منها الاعلام سنتكلم عنها بعد قليل، الاعلام واشياء كثيرة جدا، او الحرب التي قوبلت بها اللغة العربية. لا نستطيع ان ننكر ان اللغة العربية تعرضت لحرب بطريقة او باخرى على مر العصور، محاولات كثيرة جدا للقضاء على اللغة العربية. بداية محاولة قالوا نكتب اللغة العربية بالحروف اللاتينية، قالها أديب كبير، قال نحن اللغة العربية ليست عالمية لأننا تكتب بالحروف اللاتينية، فنكتبها باللغة دي. هذه كانت ستكون مصيبة لولا أن الأزهر الشريف حفظه الله وقف لهذه الهجمة واعترض بشدة عليها. لأن يكون يعني لو تخيلنا اللغة العربية الآن تكتب باللاتينية كالتركية كما حدث لها، إذا عندما نمسك الكتب التراث كلها لن نستطيع قراءتها، ليست مكتوبة باللغة اللاتينية، كانت مأساة. ثم جاءت حرب بعد ذلك قالوا تكتب الحروف التي تنطق، يعني نكتب هذا بالالف وهكذا، بعيدا عن تراثنا. اللغة توارث، اذا انخلعناها واردنا ان نطورها بهذه الصورة انخلعنا عن تراثنا. نقرأ كتب التراث وكتب الاباء لا نستطيع ان نقرأها. فاللغة العامية مع الاسف
فرع من فروع الحرب على اللغة العربية، أصبحت مستخدمة ومنها السخرية على اللغة العربية. فبدأت اللغة العامية تنتشر بين الشباب، تنتشر بين الأمة، ثم وبعد ذلك زادوا على اللغة العامية لغات أخرى. نجد مع الأسف اللغة العامية ليست هي لغة أجنبية، ليست هي عربية ولا إنجليزية ولا فرنسية. يعني عندما نجد الطالبة في الفصل تقول لأستاذها، تقول له ميرسي، مثلا ميرسي يا مستر، فاستخدمت لغة إنجليزية وفرنسية وعربية، الياء عربية وميرسي ويا مستر. ما هذا؟ طب لما لا تقول يا أستاذ يا معلمي؟ لما لا تقول؟ يعني إذن وبعدين لغة بسيطة. يعتقد بعض الناس أن اللغة العربية لا نستطيع أن نتحاور بها ولا نستطيع أن تكون مادة درامية. بالعكس، يعني نحن لو رأينا في بعض المسلسلات في بعض القنوات سنجد مثلا كمسلسل الحجاج لغة عربية بسيطة ومفهومة ويفهمها الجميع والكل اقتنع بها. من ناحية ثانية يا أستاذ أشرف بيقال أن اللغة العربية لغة مش بتسير العصر، مش بتسير التقدم اللي بيحدث في الغرب. لا هذا ادعاء من ضمن الحرب الواقعة على اللغة العربية. يقولون اللغة العربية عقيمة، هي لا تستطيع أن تسير العصر بمخترعات وما إلى ذلك. لا طبعا، اللغة العربية كانت لغة العلم في وقت من الأوقات. اللغة العربية هي لغة العلم في العصر العباسي وما بعد العصر العباسي. مع الأسف أن أوروبا يعترفون بهذا الأمر، يعني كما هو معروف مكتوب بماء الذهب على سقف مكتبة الكونجرس أن الحضارة العربية هي أساس العلوم التجريبية. كيف كانت تكتب؟ كانت تكتب باللغة العربية، ولذلك كانت بقية الأمم تتعلم اللغة العربية من أجل أن تسير العلم. يعني حتى الذي اخترع النحو هو سيبويه، رجل فارسي. كيف اخترعه؟ لأنه أتقن اللغة العربية، يستطيع أن يتعلمها، وكان يكتب بها الطب وكان يكتب بها الكيمياء. لما لا نستخدمها الآن؟ هو استخدام مبسط. يعني لا ندعي أن اللغة العربية لغة عقيمة لا يمكن استخدامها أو لا يفهمها الناس جيدا. طيب ما الشيخ الشعراوي رحمة الله عليه، الشيخ الشعراوي كان يتكلم لغة عربية مبسطة يفهمها حتى البائع. ما كل الناس تستمع إلى الشيخ الشعراوي رحمه الله بكل إنصات وبكل دقة ويفهمون كلامه. ممكن يعني على سبيل المثال الحصر أم كلثوم عندما غنت أراك عصي الدمع، لغة عربية صرفة، لغة عربية صرفة. كل الناس وقتها كانوا يحبون هذه الأغنية، كانوا يحبونها ويتغنون بها، إذن كانت مفهومة. الآن رغم من احتوائها على كثير من المصطلحات طبعا مكتوبة في العصر العباسي. أما الآن مع الأسف الشديد طالبة في الثانوية العامة تريد أن تتفوق ولا تفهم هذه القصيدة. كيف لا تفهم قصيدة كان يفهمها البائع منذ سنوات قليلة ليس منذ زمن بعيد. إذن فاللغة العربية ممكن أن تساير وممكن أن تواكب إذا أخلصنا النية وبدأنا أن نستخدمها ولو استخداما مبسطا. هذا هو الأمر. الباحث اللغوي الأستاذ أشرف معروف، إذا كنا نأسف على طغيان اللغة العربية العامية على اللغة العربية، فما بالنا الآن باللغة الجديدة اللي اخترعها الشباب، وللأسف أصبح لها قاموس خاص بيهم، لغة الروشنة زي ما بيقولوا. فمصطلحات كبيرة جدا وكتيرة جدا بنلاقيها ما بين الشباب وفاهمين بعض كما لو أنها خلاص هي لغة اتدربوا وتربوا عليها. إزاي نشأت اللغة دي؟ مع الأسف الشديد أنا درست هذا الأمر فعلا، أمر لغة الروشنة بين الشباب من خلال مخالطة للشباب ومن خلال قراءة بعض ما كتب في هذا الأمر. وجدت أن الأمر فظيع للغاية وخطير جدا. لغة غريبة جدا بين الشباب. طبعا هو المعروف أن الشباب يحب الخصوصية، الشباب يميل إلى الناحية الخصوصية، يتكلم كلام لا يفهمه الآخرون بسبب الفواصل السنية بينه وبين الأجيال. معروف أن الجيل الجديد يعتقد أن الجيل القديم غير مفهوم ولا يفهمه وكلام، فبالتالي يصطنعون لغة. أما أن يصطنعوا لغة بهذه الطريقة طبعا لغة عقيمة جدا ولغة تميل إلى السطحية. يعني من يدرسها يجد أنها تصيب الشباب بالتفاهة. من يدرسها كما لو أنها أصبحت لغة قائمة بالفعل. لا ننكر واقع مرير ان هي لغه بين الشباب يتحدثون بينها. اذا دفنا رؤوسنا في الرمال ولم ندرسها تبقى لا نستطيع ان نتفاهم معهم. كان لابد ان انزل ارض الواقع وانظر ماذا يقول الشباب. وجدت مأساة، لغه هشه جدا تدل على سطحيه تفكيرهم. حتى ممكن لغه عربيه بسيطه كان يتكلمون بها ولو عاميه، اما يخترع لغات لا تركيبه حروف ليس لها اي معنى. حتى كلمه الروشنه في حد ذاتها لا تركيبه غريبه الشكل. يعني انا لو انظر لحضرتك وبعدين لو حللنا القاموس نفسه، ده في كتب اتعملت اسمه قاموس الروشنه.
هذا الامر المفزع ان اصبحت لغه معترف بها بين الشباب. هنا استاذ اشرف، هل اللغه دي مرتبطه بفئه عمريه معينه او فئه سنيه معينه، وبعد كده في الكبر يعني الشاب ممكن ينظر ايه اللي انا بعمله ده ويبتعد عنها، ولا هي هتظل معاه في النضج والكبر مع الاسف هي بتبدا معروف اللغه هكذا، تبدا وتنتشر وتنتشر ثم بعد ذلك تترسخ في ذهنه وفي عقل الباطن حتى عندما يكبر. لا نستطيع للاسف ممكن يتوارثها اجيال بعد كده. طبعا لا نستطيع ان نجزم انه سيمتنع عنها عندما يكبر، هيحس بتفاهاتها ابدا، خلاص لانها هتبقى لغه معترف بها، خلاص لغه الناس بتتكلمها فاهمين بعض. ما هي العاميه عندما بدات امام اللغه الفصحى كانت مستنكره، كانت الناس لا يتخيلون الكلام بهذه الطريقه، ولكن عندما اصبح امرا معتادا خلاص اصبحت العاميه هي الاصل واللغه العربيه هي الفرع اللي الناس تستهجنه. زي ما قلت لحضرتك استاذ اشرف، من تضافر جميع جميع الجهات وكل الجهود الحقيقه زي ما حضرتك قلت، سواء البيت او المدرسه او وسائل الاعلام او اي جهه اخرى منوطه بتوجيه الشباب. وفي النهايه بشكر حضرتك الباحث اللغوي الاستاذ اشرف معروف، بشكر حضرتك وكل سنه وحضرتك طيب. وحضرتك طيبه، الف شكر للقناه الخامسه على جهودها الطيبه، شكرا.